يا عكاشة، هل سمعت هذا الحديث؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم. نعم، أنا سمعت هذا الحديث. فأخبرني، من هو الصحابي النموذجي لديك ولك فيه أسوة؟ سيدنا علي رضي الله تعالى عنه. طيب، فأخبرني ما هو سيرته وأين ولد؟ سيرة علي بن أبي طالب القريشي والهاشمي، ولد في مكة، وتشير مصادر التاريخ بأن ولادته كانت في جوف الكعبة، وأمه فاطمة بنت أسد الهاشمية أسلم قبل الهجرة النبوية، وهو ثاني أو ثالث الناس دخولا في الإسلام، وأول من أسلم من الصبيان. هاجر إلى المدينة المنورة بعد هجرة الرسول ب3 أيام، وآخاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع نفسه حين آخى بين المسلمين، وزوجه ابنته فاطمة في السنة الثانية من الهجرة. ما شاء الله، أيمكنك أن تخبرني عن غزواته؟ نعم، شارك علي في كل غزوات عدا غزوة تبوك، حيث خلفه فيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم على المدينة، وعرف بشدته وبراعته في القتال، فكان عاملا مهما في نصر المسلمين في مختلف المعارك، وأبرزها غزوة الخندق ومعركة خيبر. لقد كان على موضع ثقة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، فكان أحد كتاب الوحي وأحد أهم سفرائه ووزرائه. لقد ازددت حبا له، زد من صفاته. طيب، اشتهر علي عند المسلمين بالفصاحة والحكمة، ويتصف بالعدل والزهد حسب الروايات الواردة في كتب الأحاديث والتاريخ، كما يعتبر من أكبر علماء عصره علما وفقها. استشهد علي رضي الله عنه على يد عبد الرحمن بن ملجم في 21 رمضان سنة 40 هجرية.